للعلم بنات المدينة هن أكثر بنات يسولفن ويدللن نفسهن، مع احترامي لباقي المناطق، المنصورة، سيونة، بس بنات المدينة لا غير أمانة. وهنا وصلنا لعيادة فورجينا، فتعالوا نشوفكم الأقسام اللي موجودة بداخل عيادة فورجينا. هذا قسم تنظيف البشرة. بنات تجون كل الهلا بيكم، هذا المكان بداخل مدينة الصدر. تشوفون الجمال؟ لا لا، انغرموا. تشوفون؟ جاهزة؟ اي، وحاليا راح احقن نضارة، راح احقن فيلر، نضارة وفيلر فقط. okay، انتظروا النتيجة. طلعتكم pink. حتى الأبرة pink. حتى الابرة pink. حنبقى الأبرة باربي. اي نعم، هاي النتيجة، بس شوفوا لي نتيجة الجمال، نتيجة جمال البشرة، wow. والشفة نار. طبعا الشفة من هنا كان عندي مضروب عصب، دكتورة زينة هي اللي عالجت لي إياه. بالعافية قلبي. تسلمي يا حياتي. عمري. عيادة فورجينا متين، شارع الداخل، وهاي عيادة فورجينا.